نشوف دابا شنو هما لي مولتيبل. مولتيبل d'un nombre d'un entier ou d'un nombre entier naturel. M est multiple de A. شنو هذا كيعني؟ أن M ممكن M نكتبها هي multiple de A. دونك ممكن نضرب A في شي عدد يعطيني M. هذه هي معنات multiple، هذه معنات مضاعف. كنقولوا 6 multiple de 6 multiple de 2. علاش؟ لأن 6 égale 2 fois 3. aussi ممكن نقولوا أن 6 multiple de 3. علاش؟ لأن 3 fois 2 égale 6. l'exemple هنا 21 est un multiple de 3. علاش؟ لأن 21 هي 3 fois 7. 24 est un multiple 24 est un multiple de 8. علاش؟ لأن 3 fois 8 égale 24. 30 هي 5 fois 6. donc 30 est un multiple de 6. ولا ممكن نقولوا 30 est un multiple de 5. وممكن نكتبوها 30 نيت هي 10 fois 3. ونقولوا 10 هي 30 هي multiple de 3. ولا نقولوا 30 multiple de 10. ديفيزور العكس. ديفيزور كنقولوا العكس. كنت قبيله كنقول لكم 30 multiple de 5. دابا غنقول 5 diviseur de 30. 5 diviseur de 30. 6 diviseur de 30. ولا غنقولوا 6 divise 30. 6 divise 30. 5 divise 30. 5 كتقسم 30. 6 كتقسم 30. 3 كتقسم 30. ولا غنقولوا 30 est divisible par 30. ديفيزيبل ديما معناتها قابل. 30 قابله للقسمه على 5. divisible par 5. 30 est divisible par 6. on peut aussi dire 24 est divisible par 3. 24 est divisible par 8. ولا 3 divise 24. 8 divise 24. 3 divise 6. 2 divise 6. les nombres premiers. Les nombres premiers, quand on voit un P nombre premier, P a exactement, exactement 2 diviseurs, 1 et P. إلا قلت شي عدد على أنه premier هي أولي. إلا قلت على واحد العدد أنه أولي غيكون هذا العدد عنده بالتحديد جوج لي ديفيزور، جوج القواسم اللي هما واحد ونفسه. يعني القواسم ديال الاعداد الاوليه ولا لي نومبر بروميي خصهم ما يكونوش كثر من هاد الجوج. هاد جوج ماشي قل ماشي كثر. واحد ونفسه ما يمكنش يكون عنده 3 ولا 4 وما يمكنش يكون عنده غير عدد واحد. دابا تفهموا علاش كنقول جوج. انا نقولها واخا 7 اي بروميي. علاش؟ لان 7 ما عندوش شي قواسم من غير 1 و7. واش تلقى شي عدد كيقسم 7 من غير 1 و7 كيقسموا يعني كيعطيني الباقي 0. 7 علاش ما يمكنش. نقولوا مثلا احنا 7 بدينا ب7 5 عنده غير 5 وواحد كيقسموا. 3 غير 3 وواحد. جوج غير جوج وواحد. 9 واش بروميي او نون؟ 9 ني با بروميي. علاش؟ لان 9 ديفيزيبل بار 3. عندك كتقسمها 3 و3 ماشي واحد ولا 3. 11 12 11 ديفيزيبل par 1 et 11. ما عندوش دي ديفيزور اخرين. دونك سي ان نومبر بروميي. 13 17 19 23 29 31 هادو كاملين كيتسموا دي نومبر بروميي اللي ما يمكنليش نلقى لهم شي قاسم من غير واحد ونص. دابا تفهموا علاش كنقول اكزاكتومون 2. واحد واش نومبر بروميي. 1 n'est pas premier. علاش؟ لان عنده ديفيزور واحد.
عنده غير واحد كيقسمو غير واحد، ما عندناش ديفيزور اخر. وحنا شنو قلنا في الديفينيسيون ديال لي نومبر بروميي؟ قلنا اكزاكتومون دو ديفيزور، عندها جوج القواسم بالتحديد، ماشي كثر ماشي قل. الا لقيتي شي عدد عنده قل من جوج ما تقولش عليه بروميي، لقيتي عنده كثر من جوج ما تقولش عليه بروميي. سي بون. décomposition en produit de facteurs premiers. يعني décomposition كناخذوا عدد راكم شفتوها في الثالثه اعدادي في التبسيط ديال الاعداد اللاجذريه، كنا كنديروها، ما كنديروهاش مباشره مي كنا كنديروها باش تفهموا اكثر. هو ان بغينا نشوفوا اي عدد من غير لي نومبر بروميي ممكن ان نكتبوه سو فورم دو برودوي دي فاكتور دو فاكتور بروميي، يعني ممكن نكتبوا على شكل جداء ديال واحد الاعداد اوليه. مثلا 60 شنو هي 60 هي 2 فوا 30. واخا 60 هي 2 فوا 30. علاش خديت 2؟ لان 2 نومبر بروميي. واش 30 بروميي؟ نو. دونك مازال اون بو لي بو ديكومبوزي 30. 30 شنو هي 2 فوا 15. ياك عاود 2 فوا 2 15. شنو غندير لها 15 سي 3 فوا 5. شنو غتولي لنا 2 à la puissance 2 fois 3 fois 5. هي هذه اللي كتبنا هنا، ياك هي 2 2 fois 2 fois 3 fois 5 هي 2 au carré 2 carré fois 3 fois 5. donc هادو كاملين des nombres premiers donc درنا décomposition nombres premiers. حنا في قبل براتيكمون كيفاش كنكتبوها؟ كناخذوا 60 كنشدو هكا، كناخذوا لو بلو بوتي نومبر بروميي اللي كنعرفوا اللي هو جوج. لي نومبر بروميي اللي غنحتاجو زعما بزاف هما هادو 2 3 5 7 11 13 17 19 23. بركه. كاين نوع اخرين المهم حنا نشوفو ديما كنشوف الصغير في هادو، الصغير فيهم هو جوج. غنقسم 60 على جوج، 60 على جوج تعطيني 30، عاود نقسم على جوج تعطيني 15. 15 على جوج كاين، ممكن نقسم 15 على جوج، لا ما نقدرش. اذا غندوز لثلاثه. 3 و 15 واش كتقسم على 3؟ وي اون بو لو ديفيزي بار 3. 15 ديفيزي بار 3 سي 5. 5 divisible sur 2 non, divisible sur 3 non, donc on passe à 5. 5 divisé par 5 c'est 1. on صافي. donc هذا 60 هي 2 fois 2 fois 3 fois 5 fois 1 fois le plus grand diviseur commun. هو اكبر قاسم مشترك دي. شو معي دي est plus grand diviseur commun de A et B. هذا شنو كيعني؟ ان دي ديفيز ا دي ديفيز بي، ياك دي est le plus grand parmi les diviseurs de A et B. On note PGCD AB égale D. شو مهم هذه ميثود مهم كلاسيك، ماشي هذه هي اللي غنبقاو نخدموا. انا غير باش نشرح شنو هو البي جي سي دي غندرس هذا الميثود. هذه الميثود يعني تقليديه بزاف. كيفاش غنلقى البي جي سي دي؟ هي ما تنفعنيش بالنسبه لي نومبر اللي غيكونوا كبارين بزاف، ما غاديش نقدر ندير لهم هادشي. نشوفوا les diviseurs de 24. Les diviseurs de 24 هما 2 هو 1 2 3 4 6 8 12 et 24. Les diviseurs de 36. Les diviseurs de 36 هما 1 2 3 4 6 9 12 18 36. غتسولني كيفاش لقيت هاد لي ديفيزور؟ مهم لان انا قلت لكم راه ما يمكنليش نديرها بالنسبه لاعداد كبيره. هذا دابا 24 ساهله. 24 هي شنو هي ممكن نقول هي 8 فوا 3، ولا نقول هي 12 فوا 2، ولا نقول هي 6 فوا
4 ولا نقول هي 6 فوا 4 درنا هي 1 فوا 24. واش كاينه شي حاجه اخرى؟ باقي شي حاجه اخرى؟ ها هما 3 6 هذا ما كان، ما نقدرش نزيد شي حاجه اخرى ياك. هما هادو اللي قلنا هي 1 2 3 4 6 6 8 12 24 30 36 36 aussi اينشتاين هي 36 شنو هي 6 فوا 6 وممكن نقول هي 18 فوا 2 ولا ممكن نقول هي 3 فوا 12 ولا ممكن نقول هي 4 فوا 9 شي حاجة أخرى صافي هما 6 1 2 3 4 نسينا الأساسي كاع هي 1 فوا 36 8 سي بون هكا عرفنا لي ديفيزور هادو هما لي ديفيزور. لأن شنو قلت لكم قبيله في المثال اللي قلت لكم غنقول ملي عندي 36 هي 18 جوج غنقول أن 18 ديفيزور دو 36 ولا نقولو 18 ديفيز 36 2 ديفيز صافي هادي واخا غنشوفو لي ديفيزور كومين يعني اللي مشروك بيناتهم. شنو اللي كاين في لي ديفيزور دو 24 وكاين حتى في ديال هذا كاين 2 1 3 4 6 وكاين 12. كنشوفو شكون فيهم الكبير. الكبير فيهم هو 12 12 دونك البي جي سي دي ديال 24 و 36 هو 12 صحيح. هذه المهم هاد الميثود راه ماشي هي اللي براتيك مي هذا بار ديفينيسيون صح. البي بي سي ام البي بي سي ام هو الميتوبل الصغير المشروك بين واحد جوج اعداد بلو بوتي اصغر ملتيبل كومين مشروك دو نومبر ديال هاد جوج اعداد ام اي لو بلو بوتي ملتيبل كومين دو ا اي بي M est un multiple de A, M est un multiple de B. خصو يكون بعدا دي multiple ديال هاد الجوج اعداد هذا و M هو اصغر multiple نون نول يعني زيرو حتى هي multiple زيرو multiple ديال كلشي. كنزولوا الزيرو الكا ديال الزيرو كنقلبوا على اصغر multiple هي هكا تراديسيونيلمون باش نلقاو يعني تقليديا غنمشي نقلب على لي ميتيبل دو 12. لي ميتيبل دو 12 هما 0 12 24 ياك 36 60 72 84 هو انا غادي عاود على النيس كنمشي نقلب على الميتيبل عندهم بعدا عندهم 0 وحنا الزيرو ما غناخذوش. علاش؟ لان في الديفينيسيون نون نول خصو يكون نون نول خصو يكون ديفيرون دو زيرو. عندنا هذا ما مشروكش هذا ما مشروكش عندنا هذا مشروك ياك عندنا هذا مشروك ولكن شكون غناخذو؟ كناخذو الصغير. عندنا لقينا هذا عندنا هذا 118 وعندنا 36 شكون غناخذو 36 دونك PPCM de 12 et 9 هو 36. باش السي ديال هاد اكس اي اي بميثود اللي واحد البروسيدور اللي غنديروه دابا. اول حاجه كنديروها اون ديكومبوز اكس اي اي غناخذو اكس ايكال ياك غنجيو هنا اكس هي 75 on va les décomposer 75 نقسموها على جوج ما يمكنش نقسموها على 3 divisé par 3 c'est 25 واش غتقدر تكون تقسم على جوج؟ لا ما تقسمش على جوج. واش تقسم على 3؟ لا. دونك غنمشيو ل 5 باينه انها كتقسم على 5 هي 5 هي 5 هي 1 مي باينه بالنسبه لهذا 75 تقسم على سال ديكومبوزيسيون ديالها ممكن نكتبها هي 3 فوا 5 او كاري واخا ندوزو ل 325 هذه واش تقسم على جوج؟ ما تقسمش على جوج. واش تقسم على 3؟ ما تقسمش على 3 كذلك. غندوزو ل 5 مزيان. دابا اش غناخدو؟ بغينا البي جي سي دي البي جي سي دي داش اكس ايكغيك
واخا الا بغينا البي جي سي دي شنو كناخدو لي فاكتور كومون اللي عندنا مشروك بين هادو بجوج، بين اكس و ايكغيك. شنو عندهم مشروك؟ عندهم الخمسة. غناخدوها البويسونس اللي كناخد هنا من حسن الحظ عندهم نفس البويسونس، عندنا دو هنا و دو هنا. مي وكان ما كانش بحال كناخدو البويسونس الصغيرة. كناخدو البويسونس الصغيرة هنا، وكان كانت هنا 3 وهنا 2 غناخدو 2. مي هنا لي دو 2 غناخدو 2، 3 والاخرين ما ناخدوش. بالنسبة بي سي ام اكس ايكغيك شنو كناخدو اللي متشروكة عندهم، اللي عندهم بحال واللي ما عندهمش. يعني غتكتب 3 فوا 5 فوا 13 ولي بويسونس كتاخدهم الكبار. وكان كانوا عندنا هنا مثلا هذا مشروك وهنا هذا مشروك، هنا 3 وهنا 2 غناخدو 3. مي هنا بحال غناخدو 2. دونك البي جي سي دي هو 25 والبي بي سي ام هو 15 فوا 13. نو هو 13 فوا 25 non, 13 fois 25 fois 13 fois 3 هي 975. فوالا هذا هو الاريثميتيك. كاين دي زيكزارسيس اخرين، يعني بالنسبه للكور هادشي اللي كاين فيه. كاين دي زيكزارسيس هما اللي كيكون فيهم الاختلاف، اللي ممكن خصكم تزيدوا تخدموا اكثر. نحاول في الاسبوع في الاول بدايه الاسبوع الجاي ان شاء الله غنحط لكم فيديو اخر فيه دي زيكزارسيس كلاسيك اللي كيتحطوا بزاف، اللي كيكونوا بزاف ديال الاريثميتيك. يلا اللي عجبو الفيديو يدير ابونا معنا في لاشين باش يوصلوا الجديد والفيديوهات الجايين اللي غيكونوا ان شاء الله. يلا السلام عليكم، تبارك الله عليكم.